سلام البنات، نتلاقاو في فيديو جديدة هاد النهار. هاد la vidéo هي une abonnée je pense، المهم وحده اللي تقاتلي عليها بزاف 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 بزاف، du coup قلت غادي نديرها لها. donc c'est سميتها كوثر. هاد la vidéo c'est pour toi parce que نتينا طلبتيها بزاف. donc سميتو بحال شفتي هاد la vidéo هادي باش نعطيكم الراي ديالي على شنو هما الحاجات اللي يمكننا نخسروا فيهم وشكون هما الحاجات اللي يمكن ما نخسروش فيهم. c'est pas grave، المهم يمكننا ناخذوا شي حاجة واحدة اخرى من غير un produit de marque اللي يكون غالي. بحال قلت لكم الراي ديالي انا، وكلها الراي ديالو وكلها وشنو اللي بالنسبة ليه indispensable. اول حاجة كنت غادي نبدا بها هي les soins والعناية بالبشره. في هذا le côté هذا دائما كنخسر les crèmes ديالي، كريم ديال le jour، crème de jour، crème de nuit، contour des yeux. vraiment كنحاول انني نختار شي une marque اللي معروفه، une marque اللي connue ب les soins، ماشي connue بشي حاجة اخرى. ماشي بحال دابا انا كيكو ما غنمشيش نشري la crème ديال كيكو parce que je sais كيكو maquillage، vernis et tout، ils sont pas spécialisés في هادشي هذا. ما غنقد، المهم ما غاديش نقد نمشي نشري من عندهم. دائما كنقلب على des marques اللي كيديروا les soins وديكشي. اللي غنوريكم la crème de jour ديالي ثلاث، finito finito. هادي c'est la marque بايو، la marque واعرة déjà. بعدا هاد la marque هادي كدير les soins en institut. يعني ملي كتمشي un institut باش غدير un soin de visage et tout، donc كاين اللي كتلقى عندهم une marque dérivée تاع tous les produits pour le visage، que ce soit crème، gommage، masque. المهم d'ailleurs راكم شفتيو le masque اللي كنخدم حتى هو c'est la marque بايو. المهم عندهم un dérivé تاع بزاف تاع les produits تاع les soins pour le visage، عندهم aussi une gamme pour le corps. donc اللي بغيت نقول لكم c'est que les soins، les antirides، les crèmes، ما تبخلوش على راسكم فيهم. bien sûr ما غاتعداش، ما عندي un certain montant prix psychologique ما نقدرش نتعداه، اللي هو ما نتعداش 50 اورو في la crème ولا 500 درهم في la crème. ولاني المهم كنوصل حتى لهاد le prix هذا باش نشري une crème de jour ولا une crème de nuit، حيت هي اللي غتغطي البشرة ديالي ولا غتعطي البشرة ديالي واحد tu vois واحد la clarté، واحد le teint اللي غادي يكون مقاد وبزاف تاع الحاجات هادي pour la crème. الحاجة الثانيه، le deuxième produit اللي غنهضر عليه هما les fonds de teint. ال fond de teint او كريم الاساس بحال اللي تيقولوا بالعربيه. كاين الرخيص، non، كاين الرخيص وكاين الغالي، فرق ديال الثمن كبير، هو واحد 20 اورو ما بين هذا وهذا، جوج بهم زوينين. انا كندير fond de teint رخيص وكندير fond de teint غالي، du moment انه اللون يكون موالمني، du moment انه ما يديرليش الحبوب، du moment انه كيبقاش هاد لي في وجهي نهار كامل. وليني هذا c'est beaucoup plus زعما مثلا تاخذ هكا مايبولين، هكا Fit Me تاع مايبولين ولا True Match je pense. المهم نسيت واحد fond de teint واحد اخر تا هو تاع لوريال مزيان لكل نهار. ولكن ملي كتبغي un maquillage اللي غادي يكون، دابا عاد لاحظت بانه عندي جوج لوانات، ملي كتبغي un maquillage اللي غادي يكون soutenu، un maquillage اللي غادي يبقى un fond de teint زعما ولا un teint اللي غادي يبقى قابط لك النهار كامل، un teint اللي غادي يبقى كيبان en fait كيبان انك داير un fond de teint في وجهك وديك الوجه ديالك هكا، ديك الساعة زعما الا كنتي نتينا كتقلب على هاد l'effet هذا، كنصحك les fonds de teint اللي غالي شوية. et surtout انا بعدا اللي كيعجبوني c'est les marques professionnelles بحال Make Up For Ever، MAC. جربت شي وحدين تاع شانيل ما عجبونيش، جربت شي وحدين تاع Guerlain ما عجبونيش، mais فوق ما كنشرب هادو les fonds de teint اللي هما professionnels اللي كيخدموهم les make-up artistes، تما فين كيبان لك الفرق. هادشي باختصار ال fond de teint على حساب l'effet اللي كتقلب عليه، mais رخيص غالي du moment انه اللون يكون موالمك، pour moi c'est top. من بعد غادي نجيو les anti-cernes. عندي جوج تاع les anti-cernes هنايا، MAC Prolong Wear ديال MAC و Instant Age نتاع مايبولين. هذا كيدير 18 ولا 21 اورو، ما عقلتش على الثمن exact، وهذا كيدير 10 اورو، بحال la même chose. خديتو حيت ما لقيتش هذا، mais كون كان حيت هذا كاين. d'ailleurs هذا بقى فيه واحد شوية، je suis même pas intéressée انني نخدمو حيت كنخدم هذا وكيعجبني. اللي بغيت نقول لكم هو انه l'anti-cernes، كاينين des anti-cernes اللي كيتباعوا في les grandes surfaces، كارفور، اوشان، مرجان، اسواق السلام، المهم des عند les parfumeries bien sûr، des anti-cernes اللي هما مزيانين. bon ما تنهضرش انا ملي واحد تيبغي شي حاجة شي vraiment شي correction مجهده، mais الا غادي تغطي غير les cernes ديالك، هذا les anti-cernes رخاص. كاين Fit Me، ما عرفتش واش قلت ولا ما قلتش. المهم كاين des anti-cernes رخاص اللي زوينين. ça sert à rien، vraiment à rien انك تمشي تشري anti-cernes غالي في نظري. من بعد بالنسبة les mascaras، نفس الشيء بحال les anti-cernes بحال les mascaras. كاين des mascaras تاع Maybelline اللي هما واعرين بزاف، mais vraiment بزاف زوينين بزاف. جربت واحد اخرين بحال دابا عندي واحد نتاع MAC، la brosse ديالو صغيرة كيديرونجيني. خديت واحد نتاع Body Shop ما زوينش، واحد ديال Etam ما زوينش. كاينين في les marques هذاك غاديين زوينين، ولكن Maybelline، L'Oréal عندهم des mascaras زوينين اللي الواحد بحال دابا هذا النهار هذا اللي دايرة انا نتاع Kiko كيدير 8 اورو ثمن، بحال Maybelline غتشري بواحد 8 اورو ولا 9 اورو، c'est la même chose. ما غاتمشي تكومباريه مع ديور ولا مع شانيل. انا في نظري ماسكارا اللي كتعرف شي ماسكارا اللي هضر عليه الناس بزاف وانه زوين هو اللي غادي نمشي نشري. ودايوغ الماسكارا ما كنخسرش فيه بزاف، vraiment ما كنخسرش فيه بزاف صح. من بعد نجيو للحجبان وباش كنطراسيو حجباننا. هنا كنقول انا صعيب فاش كطيح في شي fard à paupières اللي غادي يجي اللون معاك. في les marques اللي هما رخاص ما كتلقاش، ما كيكونش عندك le choix نتاع الالوان بزاف، donc ما كتمشيش marron، marron clair، marron foncé، tatati، فهمتي ديك les dégradés ما كتلقاهمش. هنا كنقول انا الواحد حجبانو c'est pas grave، زعما الا كان كيبغي يطراسي حجبانو يكون عنده un effet، شوف حجباني كي دايرين، ويكون عنده un effet زوين الحجبان، parce que كيبدلوا الوجه ديالنا، c'est que يخسر شوية، ما نقولوش هذاك بزاف. mais بحال دابا هادو تاع les اينا doucement، بحال دابا هادو نتاع Anastasia Beverly Hills كيبقاو زوينين، ثمناتهم ما معدينش 30 اورو. ومني كتشري كيكون عندك فيه هنايا هادي فيه جوج لوانات، ال foncé باش كدير هنايا وال clair باش كتخدم هنايا. et surtout خاصك تاخذ اللون ديالك، ما تقولش انا غادي نغلق حجباني ولا انا غنمسح حجباني ولا انا غنتعدى la ligne ديال حجباني باش غنكبر الفورما وداكشي. خاصك تبقى في هذاك ديالك وتختار اللون زوين. واللوانات انا ما كنلقاهمش حتى ناخذ un produit اللي هو غالي. جربت نتاع Maybelline واحد ال mascara et tout، mais ما عجبنيش ملي قارنتو مع واحد. en fait كان عندي واحد ماسكارا تاع Benefit و doucement ايناس، كان عندي واحد ماسكارا تاع Benefit نتاع الحجبان تسالالي، قلت اجي ناخذ نتاع Maybelline، mais ماشي نفس الشكل. هنا je préfère انني ناخذ produit مزيان. نجيو من بعد الايلاينر. في نظري عندي eyeliner Kiko، عندي eyeliner Body Shop، عندي eyeliner NYX، كان عندي ايلاينر تاع L'Oréal، كان عندي ايلاينر ديال Bourjois. ما عمري ما طاحت لي على بالي بعدا غير نفكر فيها انني نمشي نشري شي ايلاينر غالي. Pareil pour ال crayon تاع الداخلاني ديال عيني اللي كنخدم به دابا انا دابا ولي دايرة اصلا هاد النهار الداخل ديال عيني، هو crayon ديال Avon كحل عادي. Pour moi غادي نديرو هنايا لداخل كحل، ما غادي يبدل حتى شي حاجة مع شي crayon اللي غادي نمشي نشري انا ب 25 ولا 30 اورو ولا هذاك. بحال ايلاينر، كيف ما كان الايلاينر انا كيعجبني. خاص عندي critère واحد هي انه تكون هذه ديالو، تكون هذه la pointe ديالو تكون رقيقه. Voilà، du moment انك تكون كتعرف تراسي ça j'aime bien، ما عنديش مشكل. انا قلت لكم الايلاينر ما يشوفوني شي ايلاينر ديال دوك ولا شي حاجة bizarre وقعات، نقول لكم كان جاني cadeau لانني انا ما غنمشيش نشري راسي. من بعد نهضروا على les fards à paupières و les palettes ديال fards à paupières. هنا vraiment كاين واحد le choix، واحد le choix، واحد le choix اللي هو incroyable وكبير بزاف. الا كنتي كتحماق انه تكوليكسيوني les palettes تاع fard à paupières، ديك الساعة régale-toi vraiment، غتبقى كل شهر تشري جوج ثلاثة تاع les palettes tellement كيخرجوا. انا ماشي بديك الشكل، انا كنحاول نشوف شنو هما اللوان اللي عندي، واش ديك la palette هذيك فيها اللون. شحال palette دابا خرجوا و ils m'ont tenté vraiment بزاف، كي كنقول صافي خاصني نشريها، ولكن ملي كنفكر هاد اللون هذا عندي، هادي نبدلها ما نبدلهاش، المهم كنبقى كنفكر vraiment، كنفكر بعقلي، ما كنفكرش بقلبي، ما كنفكرش بالمشاعر، ما كنفكرش بال packaging. ديك الساعات كنقول واش غادي نشري ولا ما غاديش نشري. Déjà بعدا pour les palettes ما كنقدش، يمكن لي نشري palette رخيصة وممكن نشري palette غالية. الحقيقة في الاغلبية كنشري palette غالية، les Urban Decay، les Too Faced وداكشي، المهم كنشريهم غالي. Mais عندي marque وحده اللي كنشري منها les palettes وعندها les palettes رخاص وزوينه كتعجبني. علاش انا عرفت ما كنبغيش palette ملي كتكون نتاع fard كتكون رخيصة، c'est que تيكونوا les fards à paupières تيكونوا poudreux، تيكونوا مغبرين، ملي كديروا داكشي بحال كيبدا كيطير، و la pigmentation ما كتكونش مزيانه، انت ما كتطلقكش حتى خاصك تبقاي تبرك وتعاود ودير ايناس ودير الاولى ودير الثانية ودير الثالثة باش يلاه كيطلق لك اللون. انا هادشي علاش ما كنزعمش en fait في ساعتي بساعة نيشان كنمشي نشري une palette لي زوينة اللي سامع عليها زوينة اللي عارفه la marque زوينة. ما عندهمش هذا المشكل هذا. ال marque الوحيدة اللي كنشري منها les fards à paupières، les palettes، واخا يكونوا هذا، هي هذه سيدي، هي Sleek. La marque هي Sleek. عندهم les fards à paupières، les palettes زوينين. ما عنديش بزاف، عندي يلاه جوج، يعني بحال اللي قلت لكم كنحاول نختار الوانات اللي ما عنديش. بحال دابا انا هنايا واخده هاد la palette هادي، ملي غتشوفوا هاد الالوان تقولوا هادو ليلى فوقاش غادي ديرهم؟ oui، ما كنديروش دائما، ولكن ملي غادي نجي par exemple le make-up اللي يلاه درت لكم dernièrement واللي دايرة هاد النهار في عيني، وغادي نبغي هاد اللون هذا اللي ما عنديش في Naked 2 ولا في 1 ولا في 3 ولا في Too Faced، غادي نجي غادي نلقى في هاد la palette هادي وغناخذو وغنديرو. باغي اي لون من هادو كنلقاهم، donc c'est bien. من غير انا قلت لكم، donc هذا كنشري ملي كنجي نشري عاوتاني palette غاليه، ملي كيكونوا en fait ملي كتوصل لواحد الوقيته كيكونوا عندك الوانات بزاف، ياك؟ الوانات كاين هنايا وكاين هنايا. شنو هو اللي كيخليني نشري من بعد؟ بعدا انا صافي نكمل هادي وعاد نرجع حاجة اخرى. اللي كيخليني نشري من بعد هو ملي كنطيح في une palette بحال هادي. انا هادي je l'adore، غادي تكمل عام وهي عندي، راه la collection تاع نويل تاع 2015، راه presque عام قربت تدور عليها. J'adore، كنحماق على les palettes اللي تيكون فيهم هادشي كامل، يكون فيها les fards à paupières، فيها les mats، ما فيهاش بزاف نتاع les mats ولكن les mats ديالها زوينين. دايوغ هذا محفوظ، فيها les mats، فيها deux fards à joues، highlighter و bronzer. Dernièrement بعدا ملي وليت كنسافر كندي معايا هادي، ما بقيت كندي معايا حتى شي حاجة وحده اخرى لانها c'est une palette جامعه. ملي كنشوف انا دابا شنو وليت كنقلب على la palette اللي هي fonctionnelle، ملي غادي نشريها ما غاديش نحتاج انه تكون عندي بزاف ديال الحاجات وندي معايا بزاف الحاجات. بحال هادي fonctionnelle. و vraiment كنصحكم ملي يخرجوا les prochaines palettes، راهم هادوك خرجوا déjà في les États-Unis، mais ملي يخرجوا هنايا en Europe ولا يمكن لكم تاخذوهم، je vous les conseille vivement parce que كتهناو كتهناو كتهناو. كتمشي بهادي، كتسافر بها هكا رقيقه، ما كتخرجش البلاصة وكلشي. وانا دابا وليت دائما كنقلب على هاد les palettes هادو، ملي كنلقاهم هادو ça vaut la peine انه الواحد ي dépenser فيهم فلوسو. La palette اللي ça vaut pas انك dépenser فيها فلوسك، دابا ملي غادي تشوف هادي انا كنت خديتها من Sephora بواحد، j'avais تيلي واحد le code تاع moins 20%، المهم ما خديتهاش من عندي 50 اورو. ملي كتجي ت comparer ها مع هادي ديال Guerlain اللي حتى هي كدير 50 اورو ولا 45 اورو باش شريتها، ça n'a rien à voir. وهادي انا pour moi زعما si c'était pas un cadeau ما كنتش غادي نشريها. C'est فيها يلاه 5 fards à paupières واجي لهنايا وفيها غير شويه. انا هادي pour moi انا ما نشريهاش، لا هي ولا ديك les petites palettes نتاع اللي كيكون فيهم ربعه الالوان تاع شانيل، نتاع ديور ونتاع داكشي. كتبقى كتشري la marque mais ما كتشريش le produit ولا bon la pigmentation زوينه، mais المهم ما pour le prix انا pour moi هادي ça vaut pas le prix، لانك ممكن تلقى ما احسن منها، رخص منها ولا قدها في الثمن، mais فيها la quantité بزاف. جيب الله بان هاد la vidéo هادي هضرت فيها بزاف، تجاني نعاد تشوفوا من نشف. كنتمنى ان هاد la vidéo هادي تكون عجبتكم وتكون فادتكم، وبحال اللي قلت لكم انا هذا الراي ديالي، وزعما نبغي تقولوا لي en commentaire شنو هما اللي بالنسبة لكم نتوما تخسروا فيه، شكون هما اللي تبغيو نتوما تخسروا فيهم. مشات الهضره، قلت لكم راني عييت. شنو هما اللي زعما les produits اللي تبغيو dépenser فيهم وشنو هما اللي ما كتبغيوش dépenser فيهم، comme ça bon نعرف quoi، لان كلها والراي ديالو وكلها شنو اللي بالنسبة ليلو حاجة ضرورية وحاجه خاصها تكون باينة وحاجه اللي عنده وحده اخرى اللي ما عندوش، حاجة indispensable. Donc الا عجبتكم هاد la vidéo هادي نتمنى وإلا بغيتيو انكم ت liker و la vidéo، الا كنتو مازال ما abonnés ت abonner او، c'est l'occasion comme ça يوصلكم الجديد ديالي وتعرفوني فوقاش غادي نحط les vidéos ديالي. وصافي، بهذا كنقول لكم سلامه.